اجا ينشد عالوصف ويريد وصف حسين، وحرت ويا القصيدة وحارت بوصفك، كل ما اريد وصفك القى ما موصوف، اوصف وزن القصيدة محير بوصفك، من اول حرف بس الفظ الحاء ترد تبكي القوافي تقول لي ما نصفك. معروفة القصائد وللشعر اوزان، بس وزن القصائد كله ما يوزنك، لو صار العمر كله إلك ميزان، وجفوف البشر أقلام تكتب لك، ولو قال البحر أنا الحبر لحسين يجي ذبح المحيط القال أوصل لك. ما يوصل لوصفك بس خالق ومعبود، لأن يعرف أبوك وأمك وجدك، ويدري الراس شامخ عالرمح مرفوع، ذا الكل الطغاة العاندة ربك. ما لوم الرمح الرفع راس حسين، لأن راد الرمح يتشرف برفعك، من شاف الجبل متمدد ومذبوح نوى يبين المعاجز هو ويرفعك. شم عطر الجنان اعلى النحر موجود، اجا باب الجنان يريد يتبرك، لأن شاف البشر مثل الجماد وياك، اجا بنفس الجماد وقام يتحرك، شلل صاب الجفوف الذبحتك يا حسين، شنو دين الجفوف القدرة تذبحك؟ بجي حتى المسيح اللي نحت راس حسين، لأن شاف ابن مريم واقف بصفك، وانا بكل خجل جاي اعتذر مولاي، بس اطلب شفاعة جدك وامك، حاولت الوصف وتعذر وياي، وانا ادري بعلي ما ينسى لي.